السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا إخوتي على قناتي المتواضعة ربي محمد. جيتكم بالفيديو هذا على les cassettes تاع الشاب حسني. كاسيت حسني راهي موجودة متوفرة للبيع كما راكم تشوفوا في الفيديو. حسني الله يرحمه عنده بزاف نوامر، كاين اللي تباعو كاين اللي مازالو هذوما، ونقدر نوفروا ان شاء الله les cassettes تاع حسني. راهي كاملة قديمة كما تعرفوا تاع حسني. les cassettes جديدة كما راكم تشوفوا، les cassettes راهي ماهيش مستعملة. هذه تاع القنصلية، هذه originale عند لازير. هذه تاع الزهوانية، هذه تاع دور وهران دور originale. بزاف. هذه تاع السيد القاضي عند كريمو، هذه مع منى. كاين هذه سعديني معروفين حسني، هذه تاع لو هذه. كيما راكم تشوفوا تاع الغياب كي غزالي، علاش تلوموني enfin. محسوب les cassettes تاع حسني راهم كامل موجودين. هذه مازال souvenir عندي، هذه originale، هذه الاولى تاع كريمو، تاع كريمو تاع الجزائر. هذه الاولى، ال volume الاولى تاع مازال souvenir عندي كيما راكم تشوفوا. لخاطر حسني بعنا منه مازال متوفر. كامل هذه الحبات اللي ناقصين، تخصني قلبي قلبي، تخصني بعض الكاسيت تاع ديسكو مغرب راهم تباعوا مازالوا هذوما. تشوفوا ساعات ال pochette تكون نفسها بصح الاغاني مختلفة. هاك تشوف pochette ساعات تكون نفسها لكن الاغاني مختلفة. اللي تخصو كاسيت حسني او نصرو يتصل بيا على الفيسبوك. نعم ثاني موجود الشعبي، موجود سطايفي والراي، موجود حبة خالد. هذه originale ثاني. وين هي هذه؟ هذه originale كامل تسمى راهم originale. وشي ساعات تلقى ال pochette معاوده، هاد نفس l'édition. نقول لك la voix oranaise لعب بها الميسون في الصورة فقط، بصح les cassettes تلقى ست اغاني حقيقية. هذه حورية. مرحبا بكم اخوتي على قناتي اربي محمد. اللي يحب les cassettes يدير لنا تعليق. كيما هذه تاع جبال وهران، جبال وهران originale. هذه تاع كريمو الجزائر، جبال وهران. يتصل بيا على القناة هنا يدير لنا تعليق. ولا هذه تاع اورون موزيك، ها اورون موزيك originale هذه. يتصل بي هنا على القناة او الفيسبوك ابو جنان ربيعي. كاين ناس ما تعرفش الفيسبوك يقول لي ما لقيتش الفيسبوك تاعك، ماهوش ربيعي محمد. الا تكتب ربيعي محمد بالفرنسي يخرجك ابو جنان ربيعي، ابو جنان ربيعي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا رانا نحضروا في les colis، les colis رانا نحضروا فيهم كما راكم تشوفوا. هذا حسني كامل، هذا حسني، ها هذول حسني كما راكم تشوفوا نحضروا في les colis. ومرحبا بكم اخوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.